اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده ان شاء الله هقول لكم ازاي بننضف الفراخ وبنوصلها للمرحله اللي انتوا شايفينها ديت. شايفين الفراخ لونها عامل ازاي؟ طب شايفين الميه اللي فوق الفراخ عامله ازاي؟ بمكون واحد يا جماعه، وخلطه سريه انا بعملها بتخلي الفراخ بتاعتي فل الفل. حتى لو قعدت عندك في الفريزر سنه كامله عمرها ما يتبقى زفرة ابدا، وعمرك ما تشم ريحه زفاره فيها ابدا. نبدأ بسم الله. أول حاجة أنا بعملها لما بيكون عندي تنظيف فراخ إن أنا بفضي الحوض خالص والرخامة اللي جنب الحوض، مبقاش عندي مواعين ولا أي حاجة خالص عندي في المطبخ غير الفراخ بس اللي أنا هشتغل فيها. بحب إن أنا لما أجي أنضف فراخ أنضف كمية مرة واحدة، مثلا 5 فرخات مرة واحدة اللي هم مثلا يكفوني الشهر، بحيث إن أنا بقى هوسخ مواعيني يبقى أوسخ مرة واحدة، أتعب مرة واحدة، وطول الشهر أطلع الفراخ من الفريزر نضيفة أطبخها على طول. اي نعم انا بتعب في اليوم ده، بس بقى مرتاحة يعني طول الشهر وكده. طبعا يا جماعة الفراخ اللي قدامكم ديت، احنا مثلا انتي مفيش مقدرة تعملي الكمية دي، تعملي فرختين، اعملي اللي انتي تقدري عليه، بس حاولي وانتي رايحة تنضفي كمية مرة واحدة هترتاحي صدقيني. انا جبت الفراخ بتاعتي كده، طلعتها من الاكياس ولميت الاكياس دي، حطيتها في الطبق اللي كنت حاطاه فيه في جنب. هبدأ بقى اجيب الفرخة بتاعتي كده، طبعا احط ميه على الفراخ واجيب الفرخة اللي انا هشتغل فيها اول واحدة، وابدا ان انا اشيل منها اي ريش واي حاجه مش لطيفه في الفرخه، في جلد الفرخه يعني. ركزوا بقى وانتوا بتنضفوا الفراخ على الزخانق اللي بتبقى موجوده في الفراخ، يعني مثلا بين الوراك، بين تحت الجناح، تركزوا في طراطيف الجناح، ممكن تلاقي مثلا ريش صغنون، كلام من ده. حاولي ان انت تنضفي الفرخه خالص، ميبقاش فيها اي حاجه مش حلوه. تمام. شايفين بمشي بايدي على كل فرخه، هي اصلا المفروض ان هي جايه متنضفه، بس التنظيف ده طبعا مش بيدخل دماغي خالص. بشيل بقى كده كل الرز زي ما انتم شايفين كده. طبعا هعمل معاكم دلوقتي في الفيديو فرخه واحده، لكن بقيه الكميه انا هعملها بره الفيديو، نوضح لكم بس انا بعمل ايه. شايفين الزخانه بتاع الوراك بيبقى فيها رز صغنون كده، ممكن تكون انت اصلا مش واخده بالك ان هو موجود. بعد ما بخلص الريش كله ببدأ ان انا اشطفها كده. طبعا اول حاجة بعملها ان انا بعمل الفرخة بس من بره، بعد كده ندخل بقى جواها ونشوف احنا هنعمل فيها ايه، بس هبدأ اعمل كل الفراخ من بره الاول لحد لما توصل للمنظر اللي قدامكم ده. شايفين مفيش اي حاجة خالص في الفرخة؟ شايفين جلدها ابيض ونضيف ازاي؟ انا كده عملت اول فرخة، هكمل بقى باقي الكمية وهرجع لكم. صلوا على النبي يا جماعة. هكب بقى الميه اللي انا كنت مستخدماها وانا بنضف ريش الفراخ والحاجات اللي موجوده في الفرخه من بره ديت، وهبدا ان انا اعمل ايه بقى، امسك الفراخ ديت احطها في ميه نضيفه تانية. تمام. ونجيب بلانشه بتاعتنا ونبدا ان احنا نقطع الفرخه. برضه هعمل معاكم فرخه واحده بس، والباقي هعمله بره الفيديو عشان الفيديو مدته ما تطولش. لو انت لسه جايبه الفرخه، يعني لسه انت شاريها اصلا وانت اللي بتنضفيها، شايفين الحته اللي انا قصيتها من الجناح ديت لازم أن تقصيها، لان بتبقى زفره جدا وهي اللي بتزفر الفرخه، فاحنا بنرميها خالص. وبرده المؤخره بتاعه الفرخه بنقص الحته اللي هي بيبقى لونها اصفر ورا ديت، لان طبعا بتبقى زفره جدا وهي اللي ممكن تزفر لك الفرخه خالص وما تعرفيش اصلا حتى تشربي شربتها. جبت البلانشه كده واجيب السكينه بتاعتي، شايفين باجي كده عشان اقطع الفرخه، بس باجي من عند الورك واقطع، ومن الورك التاني بقطع، وبروح قسمها نصين واجيبها بالسكينه اقطعها. انا كده فصلت النصين عن بعض. شايفين يا جماعه الحتت الحمراء، التجمعات الدمويه الحمراء اللي بتبقى موجوده في الورك دي لازم نشيلها، ما تسيبهاش خالص الفرخه، بشيلها كلها خالص. وايه يا جماعه، ببدا ان انا اشيل الزلال اللي بيبقى موجود على الفرخه، واجيب السكينه كده واحز حز كده ما بين المفصل اللي موجود في ورك الفرخه. برضو الناحية التانية اهو، الورك التاني بيبقى سهل شوية في التنظيف عن الورك الأولاني. شايفين بشيل كده التجمعات الدموية ديت، وببدأ برضو أشيل الزلال وأفصل أعمل حز صغنون كده بالسكينة فين في الورك. الحتة بتاعت القفص الصدري بتاع الفرخة اللي بتبقى موجودة في الرقبة ديت أنا بقصها خالص. تمام. وبقسم بقسم الصدر نصين زي ما انتم شايفين كده. نبدأ برضو ننضف الصدر من جوه كويس خالص، ونشيل برضو منه أي تجمعات دموية مش لطيفة. وكمان هنبدأ ان احنا نقطع الجناح من المفصل زي ما انتم شايفين كده. اسهل طريقه ان انت تقطعي اي حاجه موجوده عندك في الفرخه ان انت تروحي عند المفاصل بتاعتها، يعني مفصل الجناح تروحي عنده قطعه، مفصل الورك برضو تروحي عنده قطعه، بيسهل عليك ان انت تقطعي الحاجه كويس. شايفين انا كده هفصل برضو اللي هي بتاعه الرقبه دي واقسمها نصين. بالنسبه للقفص الصدري بيبقى فيه برضو تجمعات كده مش حلوه بنشيلها.
والرقبه يا جماعه بيبقى فيها كده حته دم كده، خيط كده فيه تجمعات دمويه، بنسحبه خالص ونطلعه لبره. تمام. بالنسبه برضو للجلد اللي بيبقى حوالين الرقبه، ان انا ناخد بالنا كويس من تنظيفه، لانه بيبقى فيه ريش صغنون كده، ناخد بالنا منه، او ممكن نرمي الجلده دي خالص. بالنسبه بقى للقنصه يا جماعه بتاعه الفرخه، خدوا بالكم كويس خالص. القنصه دي يا جماعه بتبقى فيها كميه زفاره رهيبه، لازم نجيب السكينه كده ونخبها خالص، نخبها ونشيل منها اي دهون، اي حاجه مش زياده، اي حاجه زياده في القنصه بنشيلها خالص وبنرميها وبنخبها كويس خالص بالسكينه زي ما انتم شايفين كده، لحد ما تبقى فله معانا. برضه القلب بنشيل منه التجمعات الدمويه، والكبده برضه بنشيل منها التجمعات الدمويه. انا بقى ما حبيتش اطول الفيديو فعملت كل ده وهوريه لكم دلوقتي. شايفين الطبق ده انا جمعت فيه كل الحاجات اللي انا طلعتها من الفراخ عشان ما تسيبليش الحوض ومره واحده ارميها. في المرحله دي بقى ببدا ان انا اجيب ميه واشرب بقى الفراخ بتاعتي بعد ما انا شلت منها كل الحاجات الزياده اللي كانت موجوده، التجمعات الدمويه والحاجات دي. ببدا ان انا اشرب كده الفراخ كلها من من الحاجات دي. شايفين برضو الميه لسه مش رايقه، واحده واحده كل ما نعمل خطوه الميه هتروق معانا والفراخ هتنضف اكتر. شايفين؟ هبدا ان انا افصل بقى، اشيل بقى الوراك والصدور في حته، والجناحات والحواجب والحاجات بتاعه الفرخه دي هحطها في في طبق تاني لوحدها، لان طبعا انا مش بطبخها مع الفراخ، انا يعني بسيب دي في طبخه تانية ودي في طبخه، بحيث ان انا مثلا ممكن اعمل مثلا حاجه بالجناحات، طبخه بالجناحات بتاعه الفراخ، كلام من ده. برضو هشطفهم اهو واطلعهم في طبق تاني. شايفين الميه مش رايقه خالص ولا حلوه، لسه عاوزين الميه بتاعتنا تبقى فله. هشرب الطبق كده وبرضه هحط فيه ميه. الطبق التاني بقى احط فيه ميه. هنا بقى راح اعمل الخلطه بتاعتي. اول خلطه هستخدمها الدقيق. الدقيق يا جماعه رهيب جدا في ازاله الزفاره سواء من السمك او من الفراخ. طبعا بدوب الدقيق في كوبايه ميه كده علشان ما يبقاش فيه كلاكيع دقيق كده موجوده عندي، واوزع الدقيق ده على على الفراخ وعلى الكبد والقوانص والجوانح وكل الحاجات دي، وهسيبه منقوع في الدقيق ده مثلا شويه كده، وهرجع لكم دلوقتي. بعد ما سبته منقوع شويه رحت غسلت الطبق بقى اللي انا هنقع بقى هعمل فيه الخلطه السريه بتاعت بتاعت تنظيف الفراخ، علشان الطبق يبقى نضيف بقى ما فيش زفاره وكده. هشوفه كويس واجيب بقى الخلطه بتاعتي السريه. لو وصلتوا لحد هنا حطوا لايك للفيديو يا جماعه، اشتركوا في القناه لو انتوا لسه مشتركتوش، حطوا لايك لصفحتي على الفيسبوك، ويلا نشوف الخلطه بتاعتنا حطيت شويه ميه عليهم شويه ملح وشويه سكر. المكون الاساسي عندي الازازه الجميله دي. الازازه دي يا جماعه انا ما اقدرش استغنى عنها في مطبخي ابدا. ده عصير ليمون انا عصراه وحطاه في الازازه وبحطه عندي في الفريزر، لما اجي انضف فراخ او بط او اي حاجه بروح مطلعاه ومستخدماه. بحط منه قد مثلا كوبايه عصير ليمون كده، وابدا ان انا ادوب المحلول بتاعي ده. المحلول ده يا جماعه فعلا والله العظيم رهيب رهيب رهيب، ما اقدرش استغنى عنه ابدا في تنظيف اي فراخ عندي. شايفين ما شاء الله. عاوزه اقول لكم ان ريحه الفراخ نفسها وانت بتسويها على النار استحاله تشمي فيها زفاره، انت ممكن تاكليها نيه من كتر النظافه بتاعتها. يعني فعلا يا جماعه الخلطه فعلا دي جميله جدا. هبدا بقى ان انا اوزع المحلول ده على الحاجات بتاعتي الثلاثه دول كده، الوراك والجناحه والكبد والقوانص. بشرب كده الفراخ بتاعتي وبحطها فين؟ في الطبق اللي فيه المحلول بتاعي. المحلول ده يا جماعه والله فعلا رهيب. شايفين الميه اللي نازله بتاعت الدقيق دي كلها تتكب اهي. خلاص بقى احنا كده هننقعه في المحلول ده ونسيبه شويه محترمين كده، بس مش قوي يعني، ما تنقعيش زياده عن اللزوم. شايفين يا جماعه؟ هعمل بقى اخر خطوه بقى اعملها، ان انا هبدا بقى اقشر الفراخ من المحلول اللي انا كنت حطاها فيه ده، واحطها في طبق تاني نضيف. صلوا على النبي يا جماعه. فضي بقى الطبق ده من الميه اللي فيه دي خالص. شايفين برضو الميه لسه مش رايقه؟ شايفين؟ احنا عاوزين نوصل ان الميه بتاعتنا تكون رايقه رايقه. هجيب بقى الفراخ بتاعتي كده واحط عليها شويه ميه بقى لغيطوها كده، تمام، واسيبها بس شويه صغيرين خالص. شايفين يا جماعه؟ انتوا شايفين النظافه؟ طب انتوا شامين ريحه الفراخ؟ ريحه الليمون والخلطه اللي انا عاملاها موجوده في الفراخ لحد دلوقتي، هتفضل موجوده فيها لحد ما تيجي تطبخيها. حتى لو قعدت عندك في الفريزر شهور عمر ريحتها ما تبقى زفره ابدا ابدا ابدا. ايه رايكم بقى يا جماعه؟ جربوها يا جماعه والله العظيم هتدعوا لي. استنوني في وصفات تانية كتير. اشتركوا في القناه وحطوا لايك، وباي باي.